داير الجال في راسو يتبلى طفله، هاي جايزة 6 شهور حبس. وهي كي تبلاه باطل، يجوز، مستحب. علاه سكتوا؟ خايفين من نساء ولا وشنو هذا؟ يا سبحان الله، معناتها في الايام القادمة يقولوا البنات هما اللي يتكاو على الثانوية، والاولاد هما اللي جايزين ساكتين داخل يقرا، وهما اللي راهم يتبلاوهم. ومن بعد هذاك الولد يقول طفله على تبليني، انت تحبي يتبلاو خوك. حسبنا الله ونعم الوكيل. ثم تتقلب الايه يا والشريعة وش قالت؟ ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات، في زوج، طفله تتبلى ولد اذا لبست لباس فاضح يتبلى فيه، اذا دارت ريحه كيما ال lacrymogène تاع les casques bleus تضربو تحبسوا له الاعصاب تاعو، هاي يتبلى فيه. يا سبحان الله، كاين اللي يدير ريحه تقعد وحوالي 500 متر وهي تريح، ريحه دير 2 ملايين، تضرب بال cerveau تاع الراجل يحبس خلاص، ما يقدرش يتحرك، لان فيها مواد كيميائيه، ما ريحه برك، سما مخدومة في مختبرات عالمية. هذه ما يشتبلى فيه. لما تمشي وتزعبل ما يشتبلى في الرجل. لما تلبس talon فيه نص متر تقول لك طالع في الباخرة حتى تجيب الدعاء بسم الله مرساها، هذه ما يشتبلى في الرجل. لما تلبس مفضوحه الزنود.